نطرني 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 عالشباك، غنالي وحكالي بلش يرمي الشباك، لحتى ما يتركني يرجع بكره يعذبني، ما حكيت ولا سألته ولا قلت له شو باك. نطرني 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 عالشباك، غنالي حكالي بلش يرمي الشباك، لحتى ما يتركني يرجع بكره يعذبني، ما حكيت ولا سألته لا قلت له شو باك. قال لي بده ينطرني بالسهرة من عشية، قلت له مش رح صدق لو شفتك بعيني، يا ما كذب علي يا ما ضحك علي، ما حكيت ولا سألته ولا قلت له شو باك. نطرني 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 عالشباك، غنالي حكالي بلش يرمي لي شباك، لحتى ما يتركني يرجع بكره يعذبني، ما حكيت ولا سألته ولا قلت له شو باك. مرة رقصني مرة بآخر الصيفية، قال لي يا ريت بشوفك يومية بالشتوية، مرقت كل الشتوية ولا مرة طلع علي، لم شفته صوبي جاي سكرت له الشباك. نطرني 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 عالشباك، غنالي حكالي بلش يرميلي شباك، لحتى ما يتركني ويرجع بكره يعذبني، ما حكيت ولا سألته ولا قلت له شو باك. دلوني على عينين السود وعلقوني، يا ليل الليل المالح. اكتشاف جديد لعاصي ومنصور قدم لإلنا جورجيت صايغ. بيني وبينك في أسرار. بأواخر الستينات شاركت الفنانة الشابة بسكتشات رحبانية الهوى، فكانت أول الأغنيات ومنها عم بكتب لك هالمكتوب بضيعة الأغاني. عم اكتب لك هالمكتوب تيروح ويوصل لك، ما بعرف بهالمكتوب شو رح قادر قلك. رقة الصوت وسلامة الحضور والطلة الحلوة اجتمعوا عن جورجيت اللي طلت على المسرح بجبال الصوان بال1969 لترافق أعمال الأخوين بالمهرجانات وعلى المسارح وبجولات حملة الفن العظيم، وقدمت أجمل أصوات لبنان. شباكك طاير بالهوا طاير، قلبي وراكن من شو طاير. بسهرية عام 73 عبر تلفزيون لبنان وبقهوة نخلة التنين لمع صوت ياسمين بلحن زياد الرحباني إلى جانب جوزيف صقر ومروان محفوظ، وبقيت أغنيات ترافق السنين. فزعني خبرهن، فزعني من عيونك الغريبة. عام 74 شاركت بالعمل التلفزيوني تل التشرين للياس الرحباني من بطولة وديع الصافي، نصري شمس الدين وملحم بركات. يا نسيني، ساعة نطرني، دلوني على العينين السود. بلغي كل مواعيدي مواعيدي، وقت اللي انت بتريدي بتريدي. ومع ملحم بركات التغت المواعيد بصوت بيتنقل عن نغم برقة وبيحاكي الكلمة بالحلا وبالبسمة القريبة، وبيقول كنا سوا وكان الهوى، وكانت أيام حكمتها الموهبة وسكنها الفن الكبير، وتوجتها أصوات حملت لبنان الحب والأمل للدنيا كلها. يا أبو مرعي، آمين. أنا سلمى. شو قلتي؟ هيدي سلمى يا أبو مرعي. كيفك كيفك يا سلمى؟ هيدي جورجيت صايغ. حبيبة قلبي، يسعد مساكي. أهلا وسهلا فيكي. وفيكي يا رب. جورجيت صايغ، شو عملتي فينا؟ لا مش مسموح. مش مسموح. هذا الزمن. كأنك ما غبتي ولا يوم عن المسرح، يعني كنت ناطرة أنا هالإطلالة، وبعتقد كتار كمان. حبيبة قلبي كلك ذوق، شكر لك وشكر لل MTV اللي طلعنا على الناس الطيبين الموجودين هون. بمسرح الأخوين رحباني وبمسرح زياد الرحباني كانوا يدللوكي؟ يعني هيك كنتي جورجيت شو؟ العصفورة الصغيرة. ايه هيك. خبريني كيف كانوا، يعني شو كانوا يقولوا لك؟ كانوا يغنجوني كثير. وفيروز؟ اوه حبيبة قلبي ستنا العظيمة. بتحبك؟ كانت تحبك؟ كثير، وأنا بحبها وهي بتحبني كثير. ستنا، ايه. ست الدنيا كلها ست فيروز. الكل كان يدللني، الكل كان يغنجني، وأنا كنت أحب الكل. مش بس هن يحبوني، أنا كمان بدي أحبهم. لما وقفتي على المسرح هلا شو حسيتي؟ مرات بحزن. دمعتي؟ على الأيام القديمة الحلوة، على الفن اللي كان فيه تعب، بتحزني. اليوم صار سهل الفن؟ أوه، ما في أسهل من الفن، ما في أسهل منه. ب5 دقايق فيك تعملي مطربة. بس على أيامنا بدك سنين، بالأخص مع بيت الرحباني. نعم. يعني بيت الرحباني أسطورة كبيرة ما بتتكرر. يعني الله يسلم الباقيين من بيت الرحباني تكملوا درب أستاذ منصور أستاذ عاصي الرحباني العظماء اللي ما بيتكرروا. نعم، اشتغلتي مع الياس الرحباني كمان. طبعا. يعني هيدا مجد مع زياد، مع زياد اكيد، ومع غسان. كمان غنيت لغسان كثير. ايه. هيدا شو؟ اجتهاد شخصي، هيدي فرصة من العمر، هيدا قدر، هيدا حظ، هيدا شو؟ يعني أكيد في حظ، أكيد. ايه. ومع الحظ بدك تكوني شاطرة. مش إنه الله يعطيك حظ وخلص تقعدي يعني. نعم. تقولي اتكلت، لا بدك تتشاطري حتى توصلي محل ما أنت بدك. نعم. أنا قلت جورجيت صايغ قبل شوي إنه بيغنوا لي كثير أغانيك اليوم، كثير مطربين جدد وبالمطاعم وبالحفلات، بس يمكن ما بيذكروا الاسم لمين الغنية، فمن الجيل الجديد كثير بغنون وكثير بحبون. صح. صح. بيزعجك هيدا الشيء؟ لا بدي اقول لك شغله، بالاول ايه زعجتني، بس بعدين لقيت انه قديش اغانيي مهمين وحلوين حتى عم بغنوهم، عايشين بالذاكرة. ايه بس لازم طبعا انه الناس بتعرف انه هالاغاني لإلي انا، وفخر إلي انا انه الناس تغني لي والمطربين يغنوا لي، بالعكس بنبسط انا. وبلغي كل مواعيدي. حبيب قلبي الاستاذ الكبير. نعم. ملحم بركات. عاد غناها رامي عياش وهيفا، سمعتيها؟ مزبوط، وغنيتها كمان انا مع رامي عياش. كان في حفلة وغنيتها انا وياه، بالعكس وانا بحبهم كثير رامي وهيفا، بحبهم كثير كثير. قلت لك لما بتكون الاغاني ناجحة وبغنوا لك اياها، يمكن قلت لك بالاول ايه تضايقت، بس صرت حس انه انا عم يتكرر لي اغاني كثير، يعني اغنية الحمد لله الحمد لله الحمد لله كنت حلوة. الحمد لله اكيد. حنين لحدا بس هلا لمين؟ تقولي له لو تعود؟ بحن للاعمال الرحبانيه كلها، وبقول يا استاذ عاصي ويا استاذ منصور ويا استاذ صبري الشريف، يا ريت ترجعوا. هاي اكثر شيء بحن لهم. اليوم إذا قلت لك شو ناقصك لتقدمي عمل مثل هوديك الأعمال، شو بتقولي لي؟ ناقصني زياد يرجع على المسرح يألف تأرجع أقدم. فيني أنا شيل الميكرو وزقف كمان. حكيتي لزياد؟ حكيته؟ لا. ليه؟ لأنه هيدي الشغلة بدها إنتاج كبير، وما بعرف الأوضاع هلا ما عم تسمح لنا لا يعملوا ينتجوا أغاني ولا مسرحيات. بتمنى بقول يا زياد ارجع، أنت شغلة كتير كبيرة وحرام ننحرم من فنك العظيم. صحيح. شكرا. شكرا ست جورجيت، ونحن اكيد بنطالب زياد الرحباني بمسرح وباغاني وبموسيقى وبحضور دائم، لانه الدنيا بتحلى أكثر والموسيقى بتحلى أكثر لما بيكون هو موجود، والمسرح معك أحلى، وسهرتنا والتكريم معك أحلى. الله يخليك يا رب. شكرا لك. شكرا.